السلام عليكم متابعينا الاعزاء، شلونكم؟ شهواركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اليوم مقطعنا عن سوق بغداد الجديدة. مثل ما تشوفون عندنا هنا عرايس هن وفرخات رايدين ب40. تشوفون طيور حلوة ناصحة. عندنا هنا الزواجي تك على 5 عاجيات. فريق هاي زيادة اسعارهم هي 35 فرخات ان شاء الله. بيهم مجال ان شاء الله. ان شاء الله. والبلابل 10 وحشيات غير